اسينسيو بخر مسيرته مع ريال مدريد، حاول يمشي على خطى سيرجيو راموس، بس ما عم بيفهم شو يعني تكون قلب دفاع لريال مدريد. هو بلش الموسم بأفضل طريقة ممكنة وأخذ فرصته بسبب أزمة الإصابات بريال مدريد. أول مباراة له كانت خرافية، ولا مهاجم قدر يمر منه، حتى هالاند ما قدر عليه، وانحكى عنه بسرعة إنه راموس الجديد. نفس أسلوب اللعب عنيف، تدخلات فعالة، نفس الطول ونفس الجنسية، وحتى في شبه شوي بالشكل. الاثنين لاعبين أذكياء، بس ببطولة كأس العالم للأندية مستواه كان سيء جدا، كأنه لاعب مبتدئ بيلعب أول كم مباراة له. قدام الهلال عمل بلنتي بايخ كلف ريال مدريد هدف التعادل، كان في لاعبين من زملائه قريبين، يعني الفاول جوا المنطقة ما له أي داعي. وفي المباراة الثانية اسينسيو عمل فاول سخيف بالدقيقة الثامنة، وكان آخر لاعب بالخلف، فطبيعي ياخذ كرت أحمر بسبب خطأه. لازم مدريد يلاقي حل للمشكلة. أتوقع إنه نسي كيف يكون عنده هيبة، على هيك أداء لازم روديجر ياخذ مكانه كأساسي.